ليلة عيد، ليلة ليلة عيد، زين ولاد صوت جراس. يا اهلا وسهلا بالدكتور جعجع. اهلا وسهلا فيكي ست فرح، يا اهلا. شو دكتور، هيك كثير مبسوط بجو العيد ما هيك؟ ما بتصدقي ما بتصدقي يا ست فرح، هالسنة فعلا قديش فايت بجو العيد، عم بقضيها صلوات وترانيم وتراتيل. خي خي شو حلو، على كل حال مش متفاجئين، احنا معودين عليك هيك دكتور. بس ما قلت لي لوين رايح هلا؟ والله تفوت اكثر واكثر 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 يا ست فرح بجو العيد. رايح احضر récital لنويل، récital لعيد الميلاد. روح زورن ببيتن بيتن. طب دكتور، récital لمين يعني؟ لست ماجدة الرومي او لجمانة مدور؟ والله صراحة يا ست فرح، لا récital منه لست ماجدة ومنه لست جمانة مدور. عن جد؟ لمين لكن؟ والله ال récital اللي راح عليه هو لخيي فضل شاكر. سمعت اخر انشودة انشدها لسيد المسيح، ما عم بقدر فوت مزبوط بجو الميلاد الا ما اسمع خيي فضل عم بغني. لكن هيك بشرفك اسمعيها. مسيح مبارك ونحن احباب المسيح. الله يا فضل، بالاذن ما بدي اتاخر على ال récital.